ايوا الرزقي نمشيو توا ونستقبلوا ضيفنا اوفيسيالمون سي زياد الهاشمي. مرحبا سي زياد، مدون ومخرج عمل عوم بحرك وقية عمان. سورتو توا 10:30 والشمس قوية توا، بون نجمو نعومو، اما توا باش نعومو في الافتراضي. مرحبا بيك يا سي زياد. وبيك اكثر عايشك. قبل ما نحكي حتى شيء، حاب اليوم بما انه عيد المرأة، ايوا حبيت نحيي المسؤول الكبير نتاع عائلتي اللي هي الوالدة. ايوا نقول لها كل عام وهي حي كبير. يا كل عام حي وهي حي بخير. وكل عام هي مسؤولة الكبيرة. مرحبا بها. نحيي كل نساء تونس ونحيي كل رجال تونس بهالمناسبة هذه وبكل المناسبات. عيد المرأة، المرأة بون عندها عيد، نستناو ان شاء الله وقتاش ربي ينوب على الراجل ويولي عنده عيد ويولي عنده زارة، ولا ليش؟ شخص مضطهدين توا انتم والله على الاخر. نحن قسم على وكنت الله. يعطيونا شطر الحقوق نتاع المرأة نوليو لاباس. نحن راه شطر يزي شوف، ما ناخذوش الكل معاكم، يعطينا شطر يزي في هي البرد. فما اشكاليه، يا اما المراه عندها حقوق الكل وعندها دي بريفيليج اللي وصلت عندها وزاره وعندها عيد، والراجل ما عنده شيء، والا الراجل عنده كل شيء معناتها مريره في العام هاكا يعطي لكل المراه هذيك المغبونه انتر كيمي عيد باش يفرح بها. احسن حل نخلطوا ونقسموا. نخلطوا نقسموا. احسن حاجه ذيك هي المشاركه، وذيك هو القسمه والقسمه خيان. سي زياد، ايوه احكي لنا على احكي لنا هالعومان هذيا، عوم بحرك. عوم بحرك هي برنامج يتعدى على الفيسبوك يوتيوب بصفه يعني اولويه، بديت بها بالطريقه ذيك. الى انه بعض الحلقات عديت قبل على قناه المتوسط، خذوهم من عندي وعدوهم. بدات الفكره انه حبيت نخرج على المألوف، انه في فتره ما حسينا انه بعد الثوره كان الاعلام التونسي كله، يعني اللي انا ديما نسميه الاعلام التقليدي نتاعنا، فهمت؟ ماشي الكل في طريق واحد، موجه. الكل موجه، يعني ما عادش ولات حاجه جديده. يعني كيف باش نقول انه الاعلام التونسي نتاعنا موجه، ما جبتش حاجه جديده. يعني تو حتى من طرف صحفيين وجمعيات تونسيه اقروا بهذا، ما عادش حاجه يعني فيها اختلاف بين اثنين في تونس. فجات الفكره اني نعمل برنامج في الفيسبوك يوتيوب، خاطر ما ننساوش انه الفيسبوك هو اللي طرد بن علي من تونس، هو اللي قام بالثوره. ماهيش يعني الاعلام، مش التلفزه ومش الجريده ومش اللي كانوا موجودين في الوقت. يعني العصا الغليظه في يد الثوره اللي هي حريه التعبير في العالم الافتراضي. فجات الفكره من الزخم اللي صار بعد الثوره، فقلت علاش لا ما نعملش حاجه نعديها على الفيسبوك واليوتيوب، ورزقي ورزقك على ربي، نشوف ايش انت سورتو فهمت بالامبورطونس، باهميه العالم الافتراضي باش يوصل المعلومه. ما عادش نقعدوا كما قلت في الاعلام التقليدي نقعدوا نستناو فيه هو واش باش يعطينا واش باش يفرض علينا. نمشيو للعالم الافتراضي وتكون هوني فريمون بحر كبير، كل انسان ياخذ اللي يحب عليه. لا هو نحن اليوم راهو الفيسبوك مثلا في تونس يحكم باحكامه. راهو مثلا فما حملات صارت كبيره خلت الحكومه مثلا تضطر تاخذ مواقف على الضغط الشعبي اللي صار في الفيسبوك. تذكروا مثلا المشكله اللي صارت للمواطن يظل في الكباريه لما اعتدى عليه رجال الامن وتصورت، يعني صارت بوليميك كبيره في البلاد، والراجل خذا حقه من شكون؟ من جرد فيديو في الفيسبوك ما عندوش 10 ثواني. حاليا مثلا فما ظاهره محاربه الرشوه والفساد في الطرقات، شكون اللي قاعد بدا الحمله هذه؟ بدا الفيسبوك والمواطن العادي. يعني ما عادش تنجم اليوم توقف سلطه الفيسبوك ولا ضغط الفيسبوك على الحكومه والا على الشعب في حد ذاته. اليوم اي انسان قادر انه يعمل ضغط ولا قادر انه يكشف اي مغالطه ولا يبين الحقيقه بالتليفون. اكبر مثال مثلا ناخذوه اردوغان، رسم له سمارت فون ودينار لايت، يعني طيح انقلاب الراجل، فهمت؟ يعني ما عادش تنجم تتغاضى عليه. بالرغم اردوغان في فتره ما كان ضد انه الفيسبوك والواحد حتى تضرر منه، ولكن كي صار عليه الانقلاب اول حاجه استعملها وانقذته. يعني قلت لك يعني لو كان مش من الفيسبوك ما كانش ينجم يرجع. يعني ما عادش نجم اليوم ترجع بالتوالي في حريه التعبير في العالم الافتراضي، وعلى راسه الفيسبوك، ثاني حاجه اليوتيوب، ثالث حاجه تويتر. بالتويتر يمكن للشرق اكثر منه لتونس، يعني ماشي
تقول انت كمدون تحس اللي في تونس ما فماش رقابه، ما فماش تسلط على المدونين؟ لا فما. لا فما. مهم. اما هاني قلت لك شوف هما نعمل مثل لكن ما يمشيش برشا. مازال فما مدونين في الحبس؟ مازال عندنا برشا، عندنا برشا مدونين. نحن عندنا فضيحه اللي صارت في تونس انه عندنا مدون تعدى لمحكمه عسكريه اللي هو ياسين العياري. راهي فضيحه هذه، وتقعد يعني فضيحه في وجه التوانسه الكل. راه كيفاش مدون يعبر على رايه وتعدى لمحكمه عسكريه؟ ثم المدون بن عمار زاد مازال موجود هو تو في الحبس. انا سمعت معلومه من جمعيه انه عندنا بعد العمليه الارهابيه نتاع سوسه فما 96 مدون او صاحب صفحه على الفيسبوك موجودين في الحبس. 96 هذا رقم سمعته من الجمعيه، يعني مش رقم بسيط جدا. راه معناها على الشبهه. ان فما زاد فما طفله سمعت بها من نسيت الاسم نتاعها بعد نذكره، زاد على خاطر مقال توقفت. يعني فما عندنا فما كوارث صارت في الحكايه ذي. لكن شوف عندنا مثل في تونس يقول لك اللي يسرق يغلب اللحاحي. ايوه لكن نحن المدون يغلب اللحاحي. فهمت؟ راهي ما عادش ولات تنجم تغلب، ما عادش تنجم تاع في تونس. وعندنا 2 ملايين ونص يحلوا فيسبوك في النهار. 2 ملايين ونص يوميا يدخلوا يتابعوا الاخبار وكل شيء. انت كي تلقى اليوم فما بعض الصفحات اللي ماهيش مشهوره معناها فيها 800 الف ومليون متابع، يعني اكثر من اذاعات هذه واكثر من تلافز. يعني فما صفحات يعني وصل عندها التاثير نتاعها اكثر من يعني من اذاعات ولا اكثر من تلافز صرفت عليها مليارات. هذاك علاش انا خرج مؤخرا فيديو لاحد النقابين الامنيين هو يعرض في رشوه على صاحب صفحه باش يشريها من عنده. والتسجيل موجود في اليوتيوب يوريك انه قداش السلطه وصلت نتاع الصفحات ونتاع العالم الافتراضي. ديما نعاود نقول انه الثورات نتاعنا اشتعلت بفضل الفيسبوك. يعني شاء من شاء وابى من ابى. يعني مش نحافظوا عليها، نجم نحافظوا عليها بالفيسبوك بركه؟ لا. فما مثل خليني نقول وانا دخلت وعملت في بعض وشوف الحريه ما تتعطاش تتفك. ما مزير حتى حد. فماش واحد ام كلثوم برك اللي قالت تعطيني حريتي واطلق يدي وما في باليش بها ثلاثه زاد حريتها. فهمت؟ لا الحريه ما تتعطاش، ماهيش كادو يتمد لك الصباح يدق عليك يقول لك هاي تفضل خذ حريتي اي وارجع لي بعد رجعها لي. مش بس بتتكرار هي. فهمت؟ ليه؟ هي بس لذيذه فيها شويه. ايوه فهمت؟ الحريه لا، الحريه تفتك. اذا الشعب ما يستحقش حريته ما ياخوهاش. فهمت؟ نحن في تونس شعب استحق الحريه نتاعو. وتوا تحس ان الشعب مازال محافظ على الحريه هذيا. جي لامبرسيون اللي يقول لك ليه ما عادش نحب حريه، انا اعطيني شكون يضربني بالعصا وتتنظف الدنيا يا سي دو سوي. لا ما ريت قبلك انك تحكي فيه مدام سلوى نربطوا ببعضه. ثم ثقافه راه نحن عندنا تو فما شكون يحب يزرع فينا ثقافه الياس، وانه ثقافه انه الثوره جابت كان الخايب، وانه الثوره هذه جابت كان المصايب، والثوره هذه كيما طلع لنا صحافي معناه يقول لك انا بشمت من الحريه. نورمالمون راه كان حاشا كان العيشه تبشم. راه ما فماش واحد يقول لك راني بشمت من الحريه. فماش تبشم من الحريه. الحريه حتى حد ما يبشم منها. هو اصلا ما يعرفش معناتها حريه هذيك علاش بشم يسخلها تتاكل ما عرفيش هو شنو مش نستعملوا فيها. نحن قعدنا بين المطرقه والسندان. أيوة. التطرف مش شركين. فما واحد يحب يجبرك على حريه معينه يا تعمل حريتي يا ماكش معايا يا الاخر نفس الحكايه من اليسار واليمين. انا ديما عندي مثال ناخذ قدوه في حياتي انه الرسول عليه الصلاه والسلام اول مطلب طلبه قال خلوا بيني وبين الناس. ما قالش عبدوا ربي، ما قالش حجوا، لا خلوا بيني وبين الناس. يا اخي نحن المطلب نتاعنا خلوا بيننا وبين الناس. طلبنا حاجه كبيره، طلبنا حريه. خليني نتكلم مادام ما سبيتش، مادام ما انتهكتش اعراض الناس، مادام ما قلقت حتى حد، انا ننقد. انت يا زياد وقت اللي تكلمنا باش نحضروا الموعد هذايا قلت لي ثم دي تابو في الاذاعه. قلت لك احنا اللي تابو نتاعنا هو التابو الوحيد ربما اللي في الاذاعه هذيا هو السبان. ما نسبوش غيرنا، اما انت عندك الحريه باش تتكلم في المواضيع الكل. شوف الحريه
وقت اللي تولي لا مسؤوله اذا مسيت حريه غيري. هي حريتك تقف وقت اللي توصل باش تمس حريه غيرك. انا مثلا حتى في البرنامج نتاع بحرك ندعم المراه اللي تحب تلبس حجاب، ندعم المراه اللي تحب تلبس نقاب، ندعم تحب تعمل دون بياس. هي حره، ما تفرضش على حتى حد رايك. اللي يحب يعري خلي يعري، اللي يحب يتغطى خلي يتغطى. ما تفرضش رايك على حتى حد، خلي حريه. انا مثلا البارح ندور في البحر، محلاها كي تشوف تونس بالحق موزايك موجود اللي تعمل دو بياس وموجود تعمل بحجاب. لا هذا قلق هذا ولا الاخرى قلقت الاخرى. تونس هكاك. فما حاجه اخرى تاريخيا كي تقرا حتى درجين نتاع في التاريخ التونسي، تونس ارض تأبى التطرف. ما فلح حتى حد باش يجبد الشعب هذا لا اليسار لا اليمين. تبع التاريخ نتاع تونس حتى حد ما فلح انه يجبدها للتطرف الديني ولا التطرف العلماني. ما تنجمش فما حاجه ذكير في البلاد هذيا اونتي تطرف، عرفت؟ ما تلعبهاش فيها. هذاك علاش الشعب بيدو مش شعب متطرف. على عكس ما يروج من اخبار عندنا مش عارف قداش من 1000 فيدرافين. انا ما سمعت حتى حد ولا مش عارف يقول لك عندنا 3000 وعندنا 10000. ما جيبوا لنا لسه نتاع الاسامي تاع شنو هذوما؟ انت يقول لك عندك 10000 داعش و3000 ومانيش عارف قد ايه. انا مثلا شخصيا كنت نتابع في الاخبار ارقام يعني نشكك فيها على الاخر. بلغتنا ارقام على الحيط يعني. لا واذا ما نشوفوا كيفاش مشاو بارادتهم. كيفاش حسبوهم ساعه واحد يجي يقول لك عندك 3000 اعطيني اسامي كيفاش حسبت؟ وقفتهم صف قلت لهم 1 2 3 4 كيفاش دخلوا؟ ما غير قابله اصلا باش تتصدق. فما عباد يحب يصدقها على خاطر تجي على مروح قلبه، فهمت؟ فما واحد ما يصدقش. انا مثلا واحد من الناس ما نصدقش خاطر يقول لك دخلوا خلسه. كي دخلوا خلسه كيفاش حسبتهم؟ وكيفاش عرفتهم؟ وكيفاش لموا بعضهم وما دول باسبوراتهم قال لك اسمع التونسي يزيدوا الفوق. ما فما ارقام. لكن كيما يعني جاد النكاح طلعت كذبه والعباد صدقت وضربت عليها بالبونيه. شوف كيما لا والوزراء تكلمت عليه. العباد داكور ينجموا يصدقوا، اما وقت اللي يكون مسؤول في حكومه وهو يتكلم على كذبه هوني تكون فضيحه الكبيره. طلعت فضيحه يعني. مش زوز وزراء حكاوا عليها. زوز وزراء. ونتذكر وقت وزير الداخليه عطى ارقام اصلا. وزير الشؤون الخارجيه قال وقت راه وقفنا في المطار 6 وباش نحكيو معاهم. بعد طلعت الحكايه مش ما عندها حتى اساس. والغريبه فاش مثلا انه نحن في تونس عندنا وقت بعض الاعلاميين يضربوا عليه بالبونيه. نتذكر انا تفرجت في دوكيومنتير الماني، الصحافي الماني ما عنده حتى علاقه بتونس يكذب في الفكره تماما. ونتذكر ان مثلا انه نوري بوزيد حب وقت يعمل الفيلم الجديد نتاعو على فكره من نوع مقتبس من الفكره نتاع جاد النكاح. قال صرح نوري بوزيد مشى حتى الاردن ودار مشى مش عارف بلدان اخرين دارهم في الشرق وباش يلقى يعني الخيوط توصل الحكايه وما لقاش. وقال راهي كذبه يعني رجل تاع ابوه مشى حتى الاردن بعد رجع قال راهي كذبه ما فما حتى تراس. زياد انت توا كمدون شنو مساهمتك في انك تحافظ على المكسب هذايا، مكسب حريه التعبير؟ شوف اول حاجه مادام انا قدام راديو يشعل والانبوبه هذه تشعل حمراء يعني معناها انا لاباس. مادام هذيك اني اتنفس حريه. قدامك انبوبه حمراء وراك صراحه معناتها. شوف مفروض عليك انك تتكلم بصراحه وتقول وتعبر بكل حريه. شوف مادام انا اليوم شفت ناخذ مثلا المشهد نصوروه اليوم. انا اليوم نتكلم في تونس. انا اليوم نتكلم في بلادي ونتكلم في اذاعه تونسيه وقدام ميكرو تونسيه ومذيعه تونسيه. هذا يخليني نفتخر. هذا في مصر ما يجوش يعملوها. في مصر اليوم في الدكتوريه اللي يعيشوا فيها مع السيسي مش كي تكح بحذا مركز يرحلوا بيك، فهمت؟ انا اليوم في بلادي فهمت ما نحبش نسمي بلدان اخرين عربيه، فهمت؟ خلينا نعملوا صحبه نعملوش دوانه معاهم حتى على السياحه. لكن اليوم انا كتونسي عندي 5 حاجات ما عند حتى حد واللي سميتهم لك تو، فهمت؟ في اذاعه تونسيه قدام ميكرو تونسي، في صحافه تونسيه مع مذيعه تونسيه وقاعد نتكلم بالتونسي، فهمت؟ مانيش نتكلم حتى لغه اخرى. هذم يخليني فرحان. بيان سور اذا خرجت لبرا ما لقيتش كهرباء تسنى فيا بيان سور. بون هكاكا انت واش مازلت تقولوا في 3 ولا 4 دقائق؟ لا لاباس تنحلو في راس التكنيسيان تاعنا. وديع هذيك وديع اسمه على جسمه راها كل شيء الا وديع. باهي باش نسمعوا اغنيه صغيره قصيره ومن بعد نرجعوا تو سويت زياد. 10:52 دقيقة، احنا هون من 6 نتاع الصباح، مازال لنا ميم با
5 مينوت لنهايه البرنامج. الوقت يتعدى في ساعه في ساعه في ساعه معاكم. وديع فريمون وديع، ويعطيك الصحه على الغنايات. نعاودوا نرجعوا لزياد الهاشمي، مدون ومخرج سلسله عوم بحرك. زياد انت عايش في انفيرس في بلجيكا. بون يقول قايل بون هذايا سيء دبر راسه عايش في انفيرس واموره مريقله، شنو ينقد في حريه التعبير وهو بعيد؟ لا الكلام هذا مردود على صاحبه اللي يقولوا. انا قلت لا نجم عندنا برشا برا. أيوة. ما تخافش أيوة. لا شوف اليوم ما عادش فما بلاد اسمها بلجيكا وبلاد اسمها تونس. صحيح. اليوم راهو الاخبار اللي نسمع بيه انا ساعات في بلجيكا قبل تسمع بيه الاخر في تونس وراه في الدوره. اليوم عندك حاجز الزمان والمكان تلغاه تماما بفعل الانترنت. جمله عجبتني على الاخر. هي حلوه جمله ديامونت كيما ديامونت اللي في انفيرس. باهي زياد، شنو هو لابور نتاعك، شنو هو الاضافه نتاعك اللي انت قدمتها في حريه التعبير، والا في المساهمه على الاقل في انه تكوين هالنبته ذي المزيانه، هالنبته الحلوه اللي زلنا نرعوها ونكبروها، اللي هي الحريه وحريه التعبير. شوف انا مثلا ما كنتش انا عملت عم بحرك، بديت بالسلسله نتاعي بديت نخدم فيها، ما كنتش يعني ننتظر باش يشوفوني ملايين. لكن الحمد لله اليوم مثلا عندي فيديوهات انا عملت ملايين. لكن انا ماهوش المطلوب مني اني انا باش نغير الناس والا باش نشد واحد بالسيف نعطيه راي. لا، الفكره بدات اللي انا نعطيك فكره، مجموعه افكار اللي ما تسمعهمش في الاعلام التقليدي، انا نجيبهم لك اللي ممكن الكل مع بعض نحطهم لك في فيديو خفيف باش تنجم، خاطر العباد تقلق في ساعه. يعني مثلا متراوح ما بين ال4 دقائق حتى ل6 دقائق اقصى حاجه عملتهم، فهمت؟ وانت حر، يعني انت عم بحرك، انا نعطيك الفكره، نعطيك مثلا اللي ما سمعتوش في التلفزه، ما سمعتوش في البرامج اللي موجهه، فهمت؟ انا نعطيك الفكره والا الخفايا نتاع تفصيلك. يعني مثلا كي نجيب لك خبر قالوا السياسي الفلاني ما في التلفزه مثلا يتناولوه كخبر يتعاد، انا لا، انا نجيب لك حيثياته وكيفاش السياسي هذاك بيدو بنفس اللبس وبنفس الوقت السنتين اللي كان عنده موقف اخر واليوم تغدو باش يبدل لك حكايه اخرى. تذكرش اكثر خبر خدمته وكان عليه باز كما يقولوا الكلمه ذي جديده اللي ديما يستعملوها، اكثر خبر ولا اكثر خدمه جابت لك الباز في عم بحر؟ اكثر فيديو انا يمكن عمل لي باز كما سميناه بالباز هو الاسلام التونسي اللي عملته، الاسلام التونسي لايت. يعني يمكن اكثر حلقه مست برشا ومن جرت هي برشا يعني ياسر ولا اسلام وتونسي وزدناه لايت ياسر. على الاخر ونحن عاملين اسلام خالي من الدهون يحبوا يعملونا، فهمت؟ نشربوا عليه التاي معناها. يعني اسلام الشهاده ما نقولوهاش خاطر ذيك قال لك نتاع الاخوانجيه، واسلام الحج طلع صافي سعيد قال لك ما تمشيوش للحج السنه هذيك خاطر تمشي للسعوديه والسعوديه تعمل في الحروبات. مرحبين ايوا. اما ميساج كي نكتب في اللوفتانزا مثلا ولا نكتب في اير فرانس، يعني هذيك مش ماشيه للفرنسيس الواحد. يعني اسلام يقول من غير نصوص، اسلام قشره، اسلام سيد المنوبيه، فهمت؟ اسلام يعني الزوي ويقول لك محلاه ما بنو، فهمت؟ اي وكي نحب نصلي يصلي يقول لك وانت قاعد واش لازمتي نعمل؟ صلي في دارك، لازم تورينا اللي انت تصلي. اي كيما طلعت لنا الاخرى واحده اللي قالت لك يعني الصلاه تهد المجتمع. اي علاش؟ قالت لي خاطر كل واحد مهز زربيته تحت ضبوطه وماشي للجامع ويخلي داره فارغه. يعني تسمع ساعات في متناقضات وتسمع ساعات في حكايات يعني مش توترك، يعني ساعات يعني لازمتك انت باش تفرغ في روحك باش تنحي هالتوتر جوستومون وتفرهد على العباد، خاطر كيما انت حسيت بالتوتر المستمعين والمواطنين هما بيدهم عاشوا نفس التوتر. انت باش تنحي التوتر هذا ايش تعمل؟ انك ساعه اول حاجه انا مثلا ديما فما كلمه يكتبوها لي في الصفحه نتاعي عم بحرك على الفيسبوك او كان في اشهار للصفحه نتاعي. ايوه. يكتبوا لي مثلا يعطيك الصحه فرهتنا على قلوبنا، ولا يعطيك الصحه والله قلت اللي عندي نحب نقوله، ولا قلت اللي ما سمعناش غاديك. ولله الحمد مانيش انا وحدي راه نتكلم هكا، فما برشا مدونين يمكن حتى خير مني برشا زاده يتناول في مواضيع كبيره. مثلا انا عندي نشيخ برشا كي نقرا مثلا السي في نتاع زهير الحيوي شهيد الانترنت الله يرحمه، يعني من الاولانيين اللي ابدع الحكايه ذي واستشهد في 2005. مثلا نشيخ برشا كي نقرا المقالات نتاع ياسين العياري يسرتو يعني الفضايح اللي جاب. ما تنساش هو اللي كشف مثلا حكايه الكيا مثلا اللي ما سمع لو كان وهو ما سمعناش بها، فهمت؟ مثلا معلش ما حبيت مثلا نتذكر مثلا انيس عزيز اللي الله يرحمه اللي تقتل. راهو اليوم عندنا مثلا كيما القضيه اللي مسكوت عليها بطريقه
يعني مريبه اللي هي الوليد حسام السعيدي. هو مدون وكان مترجم. الوليد تقتل في الجزائر وما لقى حتى حد يبكي عليه، وما لقى ابار عائلته، ما لقى حتى حد يضرب عليه. يعني عندك شهداء انترنت، شهداء حريه التعبير. عندك يعني ليسته طويله. راه انا تو سميت 3 شهداء ماتوا على حريه التعبير. باش انا اليوم نجمت نحكي بالطريقه هذه، خاطر فما واحد اسمه زاهر اليحيوي بنى لي الحجره الاولى، خاطر فما واحد كيما حسام السعيدي بنى لي الحجره الثانيه استشهد، خاطر فما واحد يعني اليوم خالد في الحبس ما يحكي عليه حتى حد، على خاطر ساهم باش اليوم انا نكون هكا. يعني انا اليوم موجود قدام ميكرو هو نتيجه تراكمات وتنيش نتيجه خدمه برشا ناس باش خدمه باش انا وصلت. شباب قبل. لكن اقل حاجه ما قلتش هكا عملوا لهم صنبه، ما قلتش عملوا لهم اسم، على الاقل نتذكرهم، على الاقل نقول لهم يعطيكم الصحه. وراي حريه التعبير ماهيش راي كان اللي انا نبارك، راي حتى المواطن اللي في الشارع وهو واقف قدام نصبه نتاع خضره راي حريه التعبير، باش يقولوا راي غاليه، راك غليت لي برشا. صحيح. زياد كلامك حلو. انت مادام مشات في حريه التعبير ومادام احنا شادين في حريه التعبير، حقنا ما نسلموش فيه. ان شاء الله نكملوا بهالليلون هذايا وبهالقوه هذه باش حريه التعبير تكون فريمون اون كومبوزونت اساسيه في مجتمعنا. نشكروك، ان شاء الله نتلاقاو مره اخرى. نتمنى لك عوده موفقه لبلجيكا، ولازم نتلاقاو مره اخرى باش نزيدوا نتكلموا. يعطيك الصحه. ربي عندي هداء صغير حييت قبيليك المسؤول الكبير، مش اللي بيجي برك عنده مسؤول كبير. قلت لك انا الوالده نتاعي عندها هي المسؤول الكبير نتاع العائله، ونقول لها كل عام هي حي بخير في عيد المراه. وحاجه اخرى باش ما نعملش مشكله، زوجتي لازمتني زاد نقول لها سونيا، ونقول لها كل عام هي حي بخير في عيد المراه. وبنتي زاد لينا نقول لها كل عام وهي حي بخير، والناس الكل. وانت زاده كل عام وانت حي بخير، وكل نساء تونس حيين بخير. عايشك. 10:59 دقيقة، مازلت لنا دقيقة وسهام باش تهد علينا باش تقرا الأخبار. نشكركم. إن شاء الله كل عام وتونس بخير، إن شاء الله كل عام ورجال تونس بخير، إن شاء الله كل عام ونساء تونس بخير. نتلاقاو غدوة في كافي ويك. يعطيكم الصحة. شكرا وديع. ذكرى تقول لكم في الأمان.